السلام عليكم. يلا نعمل مع بعض اسرع خيار مخلل. هنعمله وناكله في نص ساعة، مش هاخد معانا اي وقت خالص. بس قبل ما نبدا لازم تسموا الله وتصلوا على رسول وتنزلوا تشتركوا في القناه عشان يوصلكوا كل جديد. انا هنا جبت معايا كيلو من الخيار الصغير. لازم الخيار يكون معاكي طازه، ما يكونش مجلد او بقاله كام يوم. هبدا بقى قطعت كده كل الخيار نصين الاول. هنا جبت معايا القطاعه، هتساعدني بس انها تديني شكل حلو. اللي مش عنده القطاعه ممكن يستخدم عادي السكينه. ده الحجم اللي انا عايزاه للخيار. هنا جبت معايا فلفل حامي احمر واخضر، هبدأ اقطعه برضو كده حلقات صغيرة مش كبيرة عشان الخيار بيستوي معايا سريع، فهو مش هياخد معايا اي وقت خالص. ومعايا 3 فصوص من الثوم، ده كل اللي هنستخدمه النهارده. هنبدأ نحط الاول. جبت ورقة من اللورة عشان ما تساعدنيش الخيار يبوظ بسرعة. بعد ما رسينا الخيار كله جبت معلقة من السكر ومعلقة من الملح. الكيلو هنا يستخدم معايا معلقتين من الملح. وجبت ربع فنجان من الخل. هنا جبت معايا ميه مغليه عشان انا عايزه اكل خيار بسرعه ما ياخدش معايا اي وقت خالص. لازم نغلي الميه كويس قوي وننزل بيها على الخيار. هبدا هنا انزل الخيار كله في الميه عشان كله يستوي معايا نفس السوا. هغطيه بصي بعد نص ساعه يستوي معايا جدا. والسكر كمان ساعدنا على القرمشه جدا للخيار. لازم السكر يتحط في الخيار المخلل او اي مخلل كمان. بصوا كده شكله استوى معايا، ما خدش معايا غير نص ساعه بس. هنطلع على طول وناكل منه هو والفلفل كمان. طلعت لكم كمان عشان توريكم شكله وقرمشته كمان حلوه. حلو وسهل وبسيط وسريع، مش هياخد معاكي وقت. ممكن في ثانيه انت اللي تعمليه في البيت لو ما عندكيش اي مخلل خالص. وصلت لحد هنا. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش بقى الاشتراك عشان يوصلكم كل جديد. كده خلصنا الفيديو. يا رب الفيديو كان عجبكم واستفدتوا منه. اشوفكم تاني ان شاء الله في فيديو جديد.